فيك توصفه. شوكولا سخنة. اليوم رح نسوي لكم كيكة سريعة، يعني 20 دقيقة 25 دقيقة بالكثير، بالمقلايه غطيها بتاكل. هاي معنا المقادير هون، معنا بيضتين هون، نص كاسة طحين، 3/4 كاسة زيت صغيرة، 3/4 كاسة زيت، كاسة مي صغيرة، نص كاسة سكر كبيرة، معلقة baking powder، 3 معالق كاكاو كبار، وفانيليا مشان النكهة. حبايب قلبي تطبيقتها كثير سهلة، حنكسر بيض وننزل السكر عليه، نحرك. هاي السكر وهي البيض، عندنا بيضتين شوية سكر، هاي الزيت، هاي المي، الطحين، بس بنحاول الطحين ما نحطهم بمكان واحد. ال baking powder تقريبا ربع مشان الزنخة والريحة. لا تقريب بسيط. هلا هي صارت معنا. المقلاية أنا دهنتها زبدة قبل بوقت مشان تكون جاهزة معي. بس كده. حنحطها على نار هادية. نغطيها تلت ساعة وبرجع لكم إن شاء الله. خلصت 20 دقيقة هلا، رح نفحصها بعودة مثل العادة، من النص. طلعت نظيفة. حبايبي نحن دهناها زبدة بس مش بس لنتأكد إنها ما ملزقة. تمام، أمورنا بخير إن شاء الله. أنا مجهز هون شوية شوكولا سايحة، هي سخنة، معلقة أو بسباتول عندكم، بس هيك خذوه فرد بسيط. هلا هذا شيء اختياري من عندكم بقى، بتحبوا شوكولا بيضاء، شوكولا سودا، في منتجات بالسوق مثل فرماسيل، كرانش، انتم بقى يلي بدكم اياه. انتم وصفوا شوكولا سخنة، جربوها واكتبوا لنا بالتعليقات اذا حابين نجرب لكم شيء ثاني او نعمل لكم شيء ثاني. بيهمني رايكم. تضلوا بخير، سعد مساكم.